كنا نعيشوا في دولة مافيوزيه ونعرف مش عصابات، لا العصابات متخلفة تتسمى لا احنا كنا نعيشوا في مافيا. ما كيفك حد بنت بلادي، الله واحد ولد بلادي. نحب نستدعاكم لاستفتاء على الدستور نهار 25 جويلية 2022، ما تنساش. نشاط رئاسي هو اللي خلانا نقطع برنامجنا قبل وقته. شكرا لكم، الى اللقاء. الناس قاعدة تحتفل، الناس شيخة، التونسي رجع هو التونسي، القهاوي كل محلولة، الأضواء تشعل، صغار كبار، أولاد، الكلهم موجودين هوني قاعدين يعبروا على فرحتهم.